مصر ترفع حالة الاستعداد والحذر القصوى وتستعد لغدر إسرائيل، وفخ جديد هدفه كسر الجيش المصري واحتلال سيناء. ايه اللي هيحصل بعد إخلاء سيناء وتحرك إسرائيلي هو الأخطر من أيام نكسة يونيو 67؟ وهل تدفع مصر ثمن تصفيات حزب الله وحماس وتفرغ إسرائيل لسيناريو التوطين والتهجير؟ والسؤال الأخطر والأهم، هل باع الحزب اللبناني عناصره من أجل الخروج الآمن؟ وهل باع حسن نصر الله رجالته عشان يتجنب مصير هنية؟ واللغز الكبير، فين إيران من اللي بيحصل ده كله؟ وكنا قلنا في الحلقة اللي فاتت، طالما الصراع ما بين أحزاب ودول زي حزب الله وحماس وإسرائيل بتموتوا الشعوب ليه؟ علامة استفهام كبيرة قوي. هل أصدرت إسرائيل أوامرها السرية بإخلاء سيناء؟ والأول مرة منذ يونيو 67 مفيش ولا سائح إسرائيلي في قلب سيناء، وحتى مع إجراءات استرداد طابة كانت حركة السياحة الإسرائيلية شغالة في سيناء عادي. لكن النهاردة مفيش سياحة لا في طابة ولا في سيناء كلها. قبل كده كانت إسرائيل بتحذر رعاياها من التواجد في سيناء، وبعدها على طول تلاقي الجماعات الإرهابية تضرب ضربتها. لكن اللي بيحصل دلوقتي بدون تحذيرات رسمية، إخلاء تام من الرعايا الإسرائيليين في سيناء. إيه اللي إسرائيل تعرفه؟ أو خلونا نسأل السؤال بشكل أوضح، إيه اللي إسرائيل عارفاه أو شاركت في تدبيره وجاي في السكة لسيناء؟ وطبعا مش محتاج أقول لك الجيش المصري حالته إيه في سيناء. الجيش المصري على الحدود الفلسطينية مع غزة على أهبة الاستعداد بطول الشريط الحدودي. طبعا مش محتاج أقول لك إن فكرة إرسال عناصر من الجماعات الإرهابية إخوان وأعوانهم لسينا تاني لعمل عملية إرهابية ورابعة والكلام اللي كان بيحصل، الموضوع ده خلص والجيش والشعب قضوا عليه تماما، وإن إسرائيل وأعوانها مش هيقدروا يقوموا بالعمليات دي تاني، لأن الجيش المصري حرق طاولة الشطرنج كلها بكل اللي عليها، والكل أصبح كروت محروقة من الإخوان وولاية سينا وتنظيم بيت المقدس والفيلم الهابط بتاع 2011 و2012 و18 اللي كان بيحصل. بناء عليه هيفضل اللي بيحصل من إخلاء سينا لغز، لأن الإخلاء اللي حصل في سينا هو إخلاء صامت بدون أي تحذيرات أو بيانات رسمية. ونسأل بعض سؤال، ولا الموضوع ليه علاقة باللي بيحصل في لبنان وبيروت؟ وكان الوزير بدر عبد العاطي وزير الخارجية المصري حذر بكلمات واضحة من سيناريو الحرب الشاملة في المنطقة، وإن السيناريو ده هيبقى حقيقة لو حصل التصادم البري أو الاجتياح البري للبنان من إسرائيل. الجولة الأخيرة ده عنوان اللعبة، خصوصا بعد التخلص من المجلس العسكري والمجلس القيادي أو الجهادي لحزب الله. والغارات الإسرائيلية ما بتقفش على الضاحية الجنوبية معقل شيعة بيروت عشان يقضوا على كل عناصر الحزب اللي مستخبيين تحت الأرض ومحدش يعرف عنهم حاجة من 40 سنة. طلعوا بقوا مرصودين وابتدوا يتجابوا واحد ورا واحد، واللي ما تصفاش لحد دلوقتي معروف مكانه، والعدو في انتظار ضوء أخضر من أمريكا للتخلص من الجماعة الباقية، لترسيخ وإنشاء شبكة مصالح إقليمية معقدة ما بين أمريكا وإيران، بعد ما أمريكا اتأكدت وشافت إن كل عناصر حزب الله بقت كروت محروقة ولازم يتصفوا.